ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ طبعا كل اللي عندي على الواتساب امبارح كان منتظرني النهاردة باللبس بتاع الكريسماس اللي هو هيبقى عبارة عن لون احمر وشراب اخضر بقى والحوار ده يعني. هتشوفوا هو هو احمر خلف فيه يعني كذا لون علشان ما احسش ان انا كئيبة اوي بالاحمر ده. المهم يعني عشان بحس ان انا بحتفل بالناس زي الكريسماس وانا اصلا هموت واحتفل بالكريسماس. المهم انتظروني كمان شوية بالاوتفيت بتاعي، وكمان هرد على اسك اول مره يجي لي اسك كتير قوي كده واسئله كتير قوي كده، حاسه انها فعلا كريسماس، فهرد عليكم برضه. باي شويه كده بقى انتظروني الأوتفيت بتاعي. افطر الطاقه ده بحبه جدا بصراحه، اندومي بكل انواع. هفطر كده وايه، واصور لكم الاوتفيت بتاعي وهوصل لكم يومي وهصور لكم كمان رد على الاسك. وده الاوتفيت بتاعي النهارده. كوبري خرم. حاساها الموت يا جماعه، في ايه؟ هو الجو عامل كده ليه؟ يعني ايه ده؟ في ايه؟ فريد انا ماشيه تحت الكوبري، كوبري بينزل ميه ازاي يعني؟ ما تشوف كده يا عم السيسي. حبيبه يا جدعان بعد السيشن، حبيبه بعد السيشن مش باين حبيبه بعد السيشن تاكل. بص خلاص الطبق الطاجن بتاعها. بص انا غلبانه، الطبق بتاعي زي ما انا والخيار بتاعي نصه. ايوه وريني يا حبيبه صورتي ايه. اضربي يا حبيبتي اضربي.